السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم في درس جديد. كيف كتشوفوا الضريس كيجي اكثر من رائع، ضريس كيجي زوين وانيق كيف كتشوفوا، كيجي fini وساهل حتى في الخدمة ديالو. اليوم غنشاركو معكم. ندوزو ما تنساوناش لا عجبكم الفيديو ما تنساوناش بال like والاشتراك، وندوزو لدابا التطبيق ديال الفيديو. بسم الله، نبداو على بركة الله. كيف كتشوفوا انا درت الحبكة، حتى ضروري هاد الخدمة ضروري تخدموا فيها الحبكة. على الثوب الحرية مبروم على 3 ديال الشعرات، البرا كيف كتشوفوا نمره 5. نبداو بسم الله على بركة الله. البداية كنشدو هنايا كيف كتشوفوا، وغنفوتو واحد، هاي نحسبوا به هادي 1 2 3 4. كنحسبوا من هادي، هاي 1 هنا 2 3، وباللي شدينا هي 4 ديال نرجعوا فيهم. بغيتو الضريس شوية يكون صغير ما يكونش كبير بزاف. ودابا نحبكو. نمشيو هكذا بالحبكه. الضريس كيجي زوين، كيجي انيق، كيجي عاطي منظر زوين. بغيتو ديروا هاد الدائرة كبر من هكذا يمكن لكم نتوما تحكموا. انا بغيت هاد الضريس بغيت نديرو غير صغير باش يبان. والضريس قد ما كان صغيور كيجي متيول وكيجي زوين. بغيتو ديرو كبر من هذا يمكن لكم ديروه. انا الحبكة هنايا راني حاسبه العبار ديالي، ما نحسبش الحبكة. ندير غرزه هنايا. دابا غنجي لهاد البلاصة في الجنب ديال هاد، لاحظوا، وغنرجع بهاد الخويط هكذا. ودابا غنرجع في كل حبكة ونعاود نحبك فيها مع هاد الخويط اللي رجعت فيه هكذا. هكذا كي كتشوفوا. هاد الضريس كيجي زوين وكيجي ساهل، زعما ما فيش. كتشوفوا كتلاحظوا كيجي نحاولوا من فتوته حتى حبكة، كل حبكة نحبكوا فيها باش يجي داك الضريس يجي مقاد. نحاولوا هنا نزيد واحد الحبيكه هنا في الجنيب باش يجي هكذا. غنزيد واحد جوج غريزات كي كتشوفوا. هاي ضربت الضربة الاولى والثانية، ودابا غنحسب ثاني 1 2 3 4. نفس الضريس اللي درت فيه داك. غنرجع ثاني هكذا صافي ونحبك. كتلاحظوا نحاول نقاد الحبكة باش يجي الضريس زوين. تلاحظوا راه يجي الضريس قد، غيجيو الضريسات قد قد، حيت دايرين الحبكة اللي لتحت هذه اللي هنايا كتحكم لك في الكبر ديال الضريس. كنضربوا نفس الغرزه شدينا فيها هكذا، وغنرجع هنايا كي وريتكم نفس الطريس ديال هكذا كيف كتشوفوا. نعتذر ما كيبانش الضوء واضح مزيان. صافي، وغنحبك ثاني هنايا نفس الطريقة اللي درت. نحبكوا على داك الخويط. الضريس راه كيجي متقون وكيجي الضريس واقف، ما كيجيش الضريس مرخي. ولا عجبكم الفيديو ما تنساناش like الفيديو، اشتراك بالقناة، وتعليق زوين، تبارطاجوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة. سمحوا لي انا ما بقيتش حطيت لكم كيف كتشوفوا كيجيو الطريسات قد قد. دابا انا باش ما نطولش لكم الفيديو نزيد الخيط هنايا كيف كتشوفوا. نحاول كنجي هذا اللي خليت هنايا هاد الخوات كيف كتشوفوا هكذا. كنجي الحبكة الاولى كنشد فيها الخيط، كنلوي جوج تلويات كيف كتشوفوا، نديرو الطريز ديال واحد هكذا، وكنفوتو حبكة بحال دابا ضربنا هنايا، نفوت هنايا ونضربو هنايا باش كيجيو هاد السنينات كيجيو متوازنين. كنفوتو هنايا نضربو هنا، نحاولوا نكرزو الضريس هكذا باش يجي مجموع. نفوتو حبكة هي اللي نشدو فيه. الضريس كي كيجي نفوتو وحده، واللوا جوج ديال اللويات على البرا، وضروري نجبدو هكذا باش كيجيو هاد الطريس راه كيجي رائع. شوف الضريس كي كيجي. دابا كنهبط هنايا باش كنخلي شوية الفرق باش كيجيو الضريسات باينين. نجي لاول حبكة هنايا، صافي نفس الطريقة. هاد الضريس زوين وكيجي كيبان عاطي داك، وكيجي الضريس كيجي واقف، ما كيجيش داك الضريس اللي مرخيو. بعد جبدو حاولوا بحال تجروا باش يجي الضريس. هكذا نفوتو ثاني حبكة. نتمنى منكم تشاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم اللي تعم فائدة. كنحاول شوية نزرب باش ما يجيكمش الفيديو تاني طويل وممل. وهذا هو الضريس ديالنا شي كيجي زوين وكيجي راقي. نتمنىكم تشتركوا بالقناة وديرنا شي تعليق يكون في المستوى، والى اللقاء ان شاء الله بفيديو قادم.